السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم في موضوع جديد من منوعات مع لميا. ولو اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تعملي لايك واشتراك وسيبي تعليق من المحتوى يحفزنا ونقدم لك كل جديد. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا يا حبايبي، وهو موضوع إصابة الأطفال بالديدان. ازاي تعرفي ان ابنك او بنتك عندها ديدان؟ الموضوع ده صعب جدا ومهم جدا لكل الآباء والأمهات اللي عندهم أطفال. طبعا لازم كلنا ناخد بالنا من الموضوع ده، لأنه بيسبب حاجات كتير بالنسبة للطفل. أول حاجة طبعا هنعرف الموضوع ده، هنتناقش فيه. هنعرف أنواع الديدان، أسبابها وعلاجها، وإزاي بتنتقل للإنسان وإزاي الحل بتاعها وإزاي نعالجها وإيه هي أعراضها. هنبدأ بسم الله على بركة الله. أول حاجة يا حبايب قلبي، انواع الديدان. ديدان دبوسية، ديدان شريطية، ديدان مدورة، ديدان خطافية، وديدة الاسكارس اللي بتبقى موجودة في الامعاء الدقيقة. طيب يا حبايب قلبي، دي انواع الديدان. طيب هتنتقل ازاي يا حبايبي الديدان دي للانسان او للطفل؟ اول حاجة بتناول الاطعمة الغير مغسولة غسل جيد، زي الفواكه والخضروات. طبعا احنا عارفين ان الفواكه والخضروات بتبقى في مرشوشة يا حبايب قلبي في الارض بمبيدات حشرية عشان تحميها من الافات بتاعة الارض. وبتبقى في بعض الديدان بتضع بيوتها على الفواكه، وطبعا بيتم تناولها من بدون غسيل، فبتنتقل لمعدة الانسان. وطبعا احنا عارف بعض اطفالنا طبعا مش بيغسلوا ايدهم كويس بعد ما يكونوا بيلعبوا او كده، فبتلاقي برضو ايه نتيجة لعدم النظافة بتنتقل الديدان دي للاطفال. تمام كده يا حبايبي؟ اتمنى تعملوا لنا احلى بصمة من احلى اخوات. طيب هنعرف بقى يا حبايب قلبي ايه هي اعراض الديدان. للديدان يا حبايب قلبي عدة اعراض، منها اول حاجة يا حبايب قلبي الم في البطن. على طول تلاقي طفلك يقولك بطني بتوجعني بطني بتوجعني، وانتي مش عارفة ايه السبب. تاني حاجة الضعف العام، تلاقيه على طول كده هزلان وتعبان وجسمه مش باين عليه ان هو بيكبر خالص وجسمه ضعيف. تالت حاجة فقدان الشهية، تلاقيه على طول ايه ملوش نفس ياكل. كل ما تديله حاجة ياكلها لا، ما مش عايز ياكل، مش دلوقتي، شوية كده، ملوش نفس الاكل خالص. رابع حاجة يا حبايبي الارهاق وقلة النوم، على طول تعبان، على طول عايز ينام. طيب بعد كده ايه الاحساس بالدوخة، طبعا من قلة الاكل وفقدان الشهية بيبقى عنده دوخة، عشان طبعا جسمه بيبقى ايه ضعيف وما فيهوش ايه فيتامينات. الديدان بتتغذى على الاكل بتاعه. بعد كده يا حبايبي التهاب تجويف البطن، على طول بيبقى عنده في بطنه وجع وجع وجع، وتحسي بقى ايه ده ما تكشفي عنده يقولك عنده التهاب. طيب فقدان الوزن وامتصاص غير كافي للمواد الغذائية الموجودة في الأطعمة. بعد كده ايه تهيج واحمرار الجلد المحيط بالفتحة الشرجية بسبب الحكة الشديدة والمستمرة. تلاقيه على طول عايز يهرش في المنطقة الخلفية عند فتحة ايه الشرج، نتيجة ايه ان الديدان بتكون موجودة في الحتة دي يا حبايب قلبي، وبتاكله وبتبقى ايه بتحاول ان تخرج، بس طبعا بتسبب له تهيج في المنطقة دي، فيبدأ يا حبيبي يهرش فيها. بيسبب له طبعا ايه التهابات في المنطقة دي. طيب ده بيسبب ايه برضو يا حبايبي؟ الشعور بايه يا حبايبي؟ بحركة وألم في فتحة الشرج، وخصوصا أثناء الليل. ده بيخليه ايه ما بيعرفش ينام كويس. طيب الحكة المستمرة دي في فتحة الشرج على طول ايه عايز يهرش على طول على طول. ده بيسببه ايه الديدان، بتخليه عنده ايه تهيج في المنطقة دي ورغبته المستمرة في الهرش. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ احنا بنلاقي الديدان دي يا حبايب قلبي في البراز. في بعض الديدان طبعا بتنزل في براز الطفل، و ايضا بتكون في بعض الديدان منتشرة حول فتحة الشرج عند ايه الاطفال. حاجة مهمة جدا جدا، ان الديدان الدبوسية دي يا حبايبي ممكن تنتقل البويضات بتاعتها الى الاعضاء التناسلية للبنات،
وده ممكن يسبب لهم حاجات كتير جدا، منها التهاب في بطانة الرحم، كمان يا حبايب قلبي بالتهاب المهبل، فقدان الوزن بصورة ملحوظة، والإصابة بالتهاب المسالك البولية. طبعا الدودة بتتحرك من فتحة الشرج للفتحة البولية، فبتؤدي إلى حدوث التهابات لدى الطفلة. فكلنا، كل الأمهات تاخد بالها من بناتها. تمام كده يا حبايبي، يبقى عرفنا ايه هي أعراض الإصابة بالديدان ومخاطرها عند الإناث والإنسان بشكل عام. هننتقل يا حبايبي بقى لعلاج الديدان. عرفنا ايه هي الديدان، عرفنا ايه هي مخاطرها، عرفنا ازاي تنتقل للإنسان، وعرفنا أعراضها. عايزين نعرف ازاي نعالج الديدان. في طريقتين لعلاج الديدان. أول حاجة طبعا استشارة الطبيب. تاني حاجة الطب البديل. البديل هنستعرض أول حاجة الطب البديل يا حبايبي، وهنعمل بالظبط. طبعا في انواع ديدان بتعالج بالطب البديل، وفي بعضها لازم استشارة الطبيب. طيب الطب البديل زي ايه يا حبايبي؟ اول حاجة يا حبايبي من اشهر العلاجات التقليدية هي عسل النحل. عسل النحل يا حبايبي بيعمل على تطهير المعدة والامعاء من الديدان، وعشان زيادة الفعالية بتاعته ممكن نحط له فصين من التوم المهروسين ونديه للطفل بصورة يومية. تاني حاجة التوم، نقدم التوم للطفل ماشي غير مطبوخ. يعني زي ما بقولك فص توم كده يبلعه، يعتبر مضاد حيوي طبيعي. برضو يا حبايب قلبي البصل برضو من الحاجات المهمة جدا برضو للمساعدة في علاج الديدان بالطب البديل، وهي ان احنا نحط شرائح من البصل، ننقعها في مية نضيفة ونتركها لمدة ساعتين، وبعدين بناخد المية دي ونديها للطفل. طبعا الطفل يشرب منها يا حبايب قلبي، ودي تعتبر برضو من العلاج البديل الطبي لعلاج الديدان. يبقى الثوم والبصل وعسل النحل من انواع العلاج البديل لعلاج الديدان. طيب الطريقة التانية هي الطريقة الطبية، وهي استشارة الطبيب. طبعا يا حبايب قلبي الطبيب بيدي دواء معين لكل نوع من انواع الديدان، بيبقى عبارة عن جرعات معينة بيكتبها الدكتور للطفل بعد ما بيعمل طبعا تحليل للبراز ويشوف نوع الديدان الموجودة عند الطفل، وبيكررها. العلاج ده بيتكرر مرتين على الأقل حسب ما الدكتور بيحدد، وفي الغالب بتكون جرعتين. بعد 15 يوم بنكرر الجرعة الأولى عشان نقضي على الديدان نهائيا. وحاجة كمان، طبعا البيت كله بيتناول جرعة الديدان مع بعض، لأن طبعا احنا عارفين ان الديدان دي ديدان معوية، من ديدان معدية عفوا، وبتنتقل من شخص لآخر باستخدام المرحاض، نفس المرحاض. فالأسرة كلها بتاخد الجرعة مع بعضها علشان يتم القضاء على الديدان، وما تتنقلش مرة أخرى لشخص من الأفراد بتوع الأسرة. أتمنى أكون قدمت لكم موضوع مهم وموضوع مفيد، وهو الديدان عند الأطفال، أسبابها وأعراضها، وإزاي تنتقل عند الطفل، وإزاي نعالجها. وإن شاء الله نقدم لكم موضوعات تاني مهمة جدا. قدمت لكم فيديو قبل كده إزاي لو طفلك تناول الكلور أو مسحوق المنظفات، إزاي تعملي الإسعافات الأولية ليه. طبعا قناتنا متنوعة بين القصص والموضوعات اللي بتهم الأسرة. أتمنى صفحتنا على الفيسبوك كمان تنال إعجابكم، منوعات مع لميا. أتمنى تدعمونا وتشتركوا فيها عشان نقدم لكم كل جديد. واحب اشكر كل اللي بيحضر معايا العرض كعرض اول. شكرا احلى اخوات، وما تنسوش تدعمونا باللايك والبصمات. اشوفكم في فيديو جديد، استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتم مع منوعات مع لميا.
في حفظ الله جميعا.